أهلا وسهلا. إذا غادي نتناولوا واحد المادة إعلامية مهمة جدا نشرتها صحيفة الكونفيدنسيال، وهي رسالة ديكلاسيفي، يعني رفعت عنها السرية. أرسلها الدكتاتور الإسباني فرانسيسكو فرانكو إلى الرئيس الأمريكي جونسون بشأن المغرب. إذا من خلال هذه الرسالة وأيضا التحليل ديال الصحيفة الإسبانية اللي هي من أكبر الصحف والأكثرها انتشارا، غادي نقدروا نفهموا حجم الهوة بين المغرب وإسبانيا، وأن العلاقات بين البلدين غيكون من الصعب جدا أن تكون يوما ما متكافئة أو إيجابية. فكيبدا المقال ديال الجريدة، كيبدا بواحد المقدمة، واحد الانترودكسيون اللي كتلخص الوضع الجيوستراتيجي الحالي. فكتقول بان كنشوفوا كيفاش حاليا المغرب كيتسلح من جميع الجوانب، وخصوصا من طرف حلفائه إسرائيل والولايات المتحدة الأمريكية، مهددا الأمن والسلم الوطني الإسباني. إذا كتشوف الجريدة بأن الفرصة سانحة لكي نتذكر رسالة فرانكو سنة 1967 للرئيس الأمريكي جونسون ليشرح له مدى خطورة المغرب على السلم إذا وافقت الولايات المتحدة الأمريكية باش تسلحوا. كتقول الجريدة أن إسبانيا حاليا تفتقر للقدرة على التأثير في الساحة الدولية، وأمام التصعيد والتوتر والعدوانية ديال المملكة المغربية ضد إسبانيا، يصبح من المهم أن ننظر إلى الطريقة والوسائل اللي استعملها في ذاك الفترة هذيك، يعني في 1967، اللي استعملها فرانكو باش نفهموا الوضعية الحالية اللي هي كتشوف الجريدة هي الوضعية الحالية ليست أفضل من الوضعية اللي كانت عليها إسبانيا في 1967، يعني لا دات ديال هاد الرسالة هذه. إذا الملخص ديال الرسالة ديال فرانكو، فكتقول الرسالة بأن في الزيارة المعلنة لملك المغرب الحسن الثاني مرفوقا بوزيره للشؤون الموريتانية والصحراء، واللي تزامنت هذه الزيارة بواحد الحملة دعائية ديال المطالب التوسعية على حساب أراضي ديال جيران ديالو اللي هما إسبانيا، الجزائر وموريتانيا، واللي كيحاول إشراك الولايات المتحدة الأمريكية في هذه المطالب ديالو. يقول فرانكو: لا أحد من هذه الجهات سواء كانت الجزائر ولا موريتانيا غادي يسمحوا في الحقوق ديالهم على الأراضي ديالهم، وأن سيادة إسبانيا على الصحراء وولاء الصحراويين لإسبانيا واللي هما 26 ألف صحراوي، وأهمية هذه الأقاليم بالنسبة لجزر الكناري واللي هي مركز مهم للطرق البحرية اللي خلقتها وبناتها اسبانيا ودفعت عليها لمدة قرون. كيقول فرانكو: من بين الأهداف ديال زيارة ملك المغرب هو الحصول على مساعدات اقتصادية وعسكرية. بالنسبة للمساعدات الاقتصادية فإسبانيا موافقة ولا ترى أي مشكل على المساعدات الاقتصادية، إلا أنها تعترض على المساعدات العسكرية. وكيقول فرانكو بأن الحكومة الأمريكية هي عارفة جيدا القلق ديال إسبانيا الدائم من التسلح المغربي الذي يريد به المغرب تهديد جيرانه لإرضاء طموحاته الإمبريالية. هذه إسبانيا اللي كتهضر على الطموحات الإمبريالية ديال المغرب. ويوضح فرانكو للرئيس الأمريكي أن لا أحد يهدد المغرب، وأن المغرب يتوفر على أسلحة كافية للدفاع عن نفسه، وأن إسبانيا كانت ضحية لهجوم من طرف فرق مغربية مسلحة هجمت على مناطق سيدي إفني الإسبانية. كيقول فرانكو كيقول بأنه لا يرى توافق بين شراء المغرب لأسلحة متطورة وغالية الثمن
مع وضعيته الاقتصادية المتدهورة. ويوضح فرانكو في رسالته أن إعانة أمريكا للمغرب بالأسلحة تبقى غير ضرورية ولا يمكن فهمها أو شرحها. وهنا كتبدا الملاحظات ديال الجريدة ملي كتقول أن اللي كيقرا هاد الرساله ديال فرانكو كيعرف بان فرانكو كان خبيرا بالجيوبوليتيك ولا الجيوستراتيجي خلافا لما كان يقال عليه، لان كاين بزاف ديال لي ستيريوتيب اللي خرجوا على فرانكو بانه ما قاريش وما فاهمش وما كيعرفش السياسه، كيعرف غير في العسكر. دابا الجريده كتقول بان فرانكو كان بهذه الرساله هذه كي يبروف بانه هو كان كيعرف في الجيوستراتيجي. و كتقول الجريدة بأن التهديدات المغربية لإسبانيا عمرها أكثر من نصف قرن. وملي كنشوفوا دابا كيفاش كيهجم المغرب على سبتة ب10,000 مهاجر، وكيفاش خلق هذه الجريدة كتهضر كيفاش المغرب خلق مشكل مع الجزائر لتتحمل إسبانيا النتائج في عدم الحصول على الطاقة. دابا هذا التحليل ديال الجريده كتقول بان المغرب خلق مشكل مع الجزائر، والنتائج ديال المشكل بين المغرب والجزائر اللي المشكل خلقوا المغرب ان اسبانيا ما حصلتش على الطاقه، والاسعار ديال الكهرباء طلعت بشكل صاروخي واشياء اخرى. كتقول الجريده وان اسبانيا الان ما عندهاش القوه والنظره الاستراتيجيه اللي كانت عند فرانكو. دابا سالت الهضره ديال الجريده والهضره ديال فرانكو. دابا واحد الملاحظه صغيره ديالنا، يعني منين كنشوفوا وجهه النظر ديال الاسبان، سواء وجهه النظر ديال المسؤولين ديالهم فرانكو في السنوات ديال الحكم ديالو ولا الحكم ديال دابا ديال الحزب الاشتراكي، ولا ايضا هذا التحليل ديال هذه الجريده هذه، كنعرفوا بان زعما اوتوماتيكمون بان الخلافات مع اسبانيا، الخلافات ديال المغرب مع اسبانيا ما غيكونش الحل ديالها سهل، لأن النظرة الاستعمارية الإسبانية هي متوارثة وهي طبيعية. يعني الإسبان كتجيهم عادي وطبيعي تكون عندهم مدن ديالهم في بلد واحد اخر اللي متموقع في قاره واحده اخرى، وكتجيهم عادي وطبيعي باش يكون عندهم جزر وصخور اللي ملاصقه مع بلد في قاره واحده اخرى. وملين كيفكروا بان المغرب هو اللي تسبب لهم في مشاكل ديال الطاقه وارتفاع الاسعار، يعني يضربون عرض الحائط بان التصعيد كان جزائري هو اللي قطع الانبوب هو، ولكن كيشوفوا غير النتيجه بان اسبانيا وقع لها مشكل في الطاقه وفي ارتفاع الاثمنه ديال الكهرباء. كنعرفوا بان اسبانيا ما عندها مشكل ستركتوريل، مشكل بنيوي في المشكل ديال النظره ديالها للمغرب، وان العلاقات المغربيه الاسبانيه ما غتقدرش تكون متكافئه وما غتقدرش تكون رابح رابح اذا ما قدرتش اسبانيا تبدل النظره ديالها ولا تبدل ولا تخرج بتصور جديد للعلاقات بين المغرب واسبانيا، اللي هي براسها كتقول بان باغيه تكون عندها علاقات مع المغرب علاقات على مستوى القرن 21. لا يمكن باش تكون عند اسبانيا علاقات مع المغرب علاقات من مستوى القرن 21 واسبانيا مازال عندها توازنات ولا لي غابور دو فورس ديال القرون الوسطى. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.